مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا غادي ان شاء الله المصداق الثالث والرابع من مصادر الثقافه. غنديرو المصداق الثالث بوحدو والمصداق الرابع بوحدو. دابا في المصداق الثالث عاطيك يو ان و في ان متتاليتان عدديتان. يو ان و في ان دو سويت نيميريك، يعني متتاليتان عدديتان. متفقين؟ اش كيقول لك المصداق الثالث؟ كيقول لك الا كانت عندك يو ان، انا نشرح لكم، اصغر من او تساوي في ان، هو كامل ليميت تاع يو ان تساوي بلس لافيني. اذا كان كيقولها اذا كان هاد الجوج فان ليميت تاع في ان غتكون كتساوي، انا نشرح، غتكون كتساوي بلس لافيني. انا نشرح لكم علاش. صنتولي في هاد المصداق الثالث بعدا. دابا يو ان كي دايره صغر من في ان، عطاو بحال هو مستقيم، عطاو هادي هي في ان وهادي هي يو ان. يو ان صغر من في ان، هاي يو ان صغر من في ان. متفقين معايا؟ هاي يو ان اصغر من في ان. متفقين؟ دابا الا كان يو ان ليميت تاع يو ان كيساوي بلس لافين، يعني ليميت تاع يو ان كيساوي بلس لافين، يعني ليميت النهائي تاع هادي هي بلس لافين. وفي ان كي داير في ان كبر من يو ان ولا في ان كتبان لك كبار من في يو ان. هاي شوف دابا يو ان، دابا يو ان صغر من في ان، هاي وعاطيك ليميت تاع يو ان هي بلس لافين. في ان كبار من يو ان، يعني في ان شحال غتكون تاهي؟ غتكون بلس لافين. بحال دابا اللي كانت دابا النهاية تاع ليك بلس لافين وفي ان كبار من يو ان. شوف دابا في ان كيف تلاحظوا كبار من في ان. شنو هو العدد اللي كبر من بلس لافين؟ هو بلس لافين. العدد اللي كبر من بلس لافين هو بلس لافين. الوغ ليميت تاع في ان هي بلس لافين. متفقين؟ دابا غندوزو لمصداق اخر، مصداق الرابع. مصداق الرابع اش كيقول؟ مصداق الرابع كيقول لك اذا كان يو ان اصغر من في ان و ليميت تاع في ان كتساوي منافين، فإن ليميت تاع يو ان هي منافين. شوف دابا يو ان صغر من في ان، بحال هادي قلبت يو ان صغر من في ان وكانت ليميت تاع هادي هي منافين. الو ليميت تاع هادي شحال؟ كي كتلاحظوا يو ان صغر من في ان، يو ان اصغر من في ان. الوغ شكون هو داك العدد اللي صغر من المنافين؟ العدد اللي صغر من المنافين هو منافين. الوغ ليميت تاع يو ان غتكون هي منافين. هاي فاهمين دابا في هاد المسالك هادي؟ دابا غندوزو للتمارين التطبيقيه، غندوزو لواحد التمارين تطبيقيه. دابا قال لك عطاوك يو ان كتساوي، عطاك يو ان تساوي، جينا مرتبة 3 تاع ان أس 6 زائد 1 زائد كوس ان. عطاك هادي عطاك هادي، قلت لك بين ان الليميت تاع يو ان هي بلس لافين، بين ان الليميت تاع يو ان هي بلس لافين. اش غتقول؟ تصنت ليه، تصنتو ليه مزيان. عندكم كوس ان كي كتكون؟ إلا قالك بين ان الليميت تاع يو ان هي بلس لافين، عندكم كوس ان محصور بين ناقص 1 و 1. كلشي كيعرف هادي، كلشي كيعرفها. متفقين؟ الوغ قلنا غنزيدو ان أس 6 زائد 1، قلنا غنزيدو ان أس 6 زائد 1. شوفوا معايا مزيان اش درنا.
درنا كوس ان محصورة بين واحد وناقص واحد. هنا نزيدو ان أس 6 ناقص واحد زائد واحد. ان أس 6 زائد واحد زائد كوس ان il est encadré entre n au carré زائد واحد ناقص واحد و n au carré زائد واحد زائد واحد. يعني n au carré زائد واحد زائد كوس n encadré entre n au carré و n au carré plus 2. هاد الحالة تقدر تطبق المصداق الثاني كي قلنا ليميت ديال هادي بليس لانفيني و ليميت ديال هادي بليس لانفيني. الوغ ليميت ديال هادي بليس لانفيني داك المصداق الثاني. وتقدر تطبق المصداق الثالث كي غادير لي عندك ان او كاري زائد واحد زائد كوس ان اكبر من او تساوي ان او كاري. وصلنا لاش نقولو ولدينا ليميت كون ان طون فير بليس لانفيني دو ان او كاري كتساوي بليس لانفيني. اذا حسب المصداق هذا عندك شوف عندك في ان اكبر من يو ان. هاي في ان اكبر من يو ان وكاين ليميت ديال يو ان هو بليس لانفيني. الوغ ليميت ديال في ان هي بليس لانفيني. هاي اذا اش غتكتب ليميت كون ان طون فير بليس لانفيني تاع ان او كاري زائد واحد زائد كوس ان انتيغال بليس لانفيني. تقدر تكتب حسب المصداق الثالث. المصداق الثالث متفقين لحد دابا في هاد المصداقات متفقين. دابا غندوزو لمصداق خاص تمرين تطبيقي واحد التمرين خاص بالمصداق الرابع. المصداق الرابع اش كيقول؟ عطاك في ان تتساوي ارك طونجونت. هاد التمرين هاد الفقره هادي اللي دابا خاصه بسيونس مات خاصه بسيونس مات. ارك طونجونت تاع سينيس اكس تاع سينيس ان ناقص ان أس 2. بيسي غيقول صحاب بيسي إكسبليك غيقول شنو هو لارك طونجونت. هاد لارك طونجونت هي الدالة العكسية تاع طونجونت. كيقراو صحاب باك سيونس مات متفقين معايا. دابا متفقين نحدو فيها اش غتقول. دابا القاعدة كتعرفو بلي لارك طونجونت تاع اكس هو محصور بين موان بي سور 2 و بي سور 2. هادي قاعدة غير الارك طونجونت شنو داخل وسط السينيس. اذا الارك طونجونت سينيس ان اصغر من بي على جوج. اذا الارك طونجونت نقدروا نقولوا عاوتاني محصور بين ناقص بي على جوج. ارك طونجونت ديال سينيس ان ناقص ان او كاري راه محصور بين بي على جوج ناقص ان او كاري وناقص بي على جوج ناقص ان او كاري. نقدروا نطبقوا لنا المصداق الثاني كيف قلنا الا كانت في محصوره بين في وهذه كتساوي موان انفيني وهذه كتساوي. حسبوا دابا معايا هاد شحال صح بين موان انفيني وهذه موان انفيني. الوغ ليميت ديال هذه كامله هي موان انفيني. ولكن حنا بغينا نطبقوا على حساب القاعده ديال المصداق الرابع. شنو نقول؟ اذا الارك طونجونت تاع سينيس ان ناقص ان او كاري اصغر من بي سور 2 ناقص ان او كاري. متفقين. ولدينا لا ليميت بي سور 2 ناقص ان او كاري تتساوي موان لانفيني. علاش؟ لحقاش غنتعاملتي بان او كاري مع تعامل بان او كاري. علاش اللي كتساوي موان لانفيني باينه. لكن غيولي اكبر اس. لما تشوف اكبر اس غدير ليميت تاع ان او كاري عامل غتحاول تعامل ان او كاري عامل لاش بي على جوج ان ناقص واحد. لحقاش تعاملتي بي كتقسم بي الى بليس جوج ان او كاري سمحولي عملت ان او كاري غنقسم نقسم على ان او كاري. هادي بليس لانفيني بيسير جوج بليس لانفيني يساوي بليس لانفيني في موان ثلاث هي موان لانفيني. متفقين لحد دابا فين غدير؟ اذا وحسب المصداق الرابع فإن الليميت كون ان طون فير بليس لانفيني تاع
في ان كتساوي موان في. متفقين لحد دابا فين؟ متفقين. دابا غنضرب لكم واحد المثال اخر، مثال خاص بالعلوم الرياضيه. عطاك في ان تساوي، في ان تساوي لا بارتي اونتيير ديال غاسين دو ان. قالك احسب ليميت تاع في ان. هادي ناقص ان، عطاك ناقص سمحوا لي ناقص غاسين دو ان كون ان طون بليس لانفيني. اشنو نقولو فيه؟ قاعدة او دو غاسين ناقص غاسين، سمحوا لي او كتعرفوا بلي دي قاعدة او دو اكس كيكون محصور ب اكس ناقص واحد. هادي قاعدة قراو صحاب باك سيونس. المهم اذا نطبقوها او تاع ناقص غاسين دو ان غتولي محصورة بين ناقص غاسين دو ان موان زان وناقص غاسين دو ان. هنا تقدر تطبق داك المصداق الثاني، عندك هنا موان لانفيني وهادي موان لانفيني، الوغ هادي موان لانفيني، وتقدر تطبق هاد المصداق هذا. اش غتقول؟ غتقول عندك او تاع ناقص غاسين دو ان اصغر من ناقص غاسين دو ان، وهو من ولدينا ليميت اصغر او تساوي ليميت تاع غاس ناقص غاسين دو ان كتساوي موان لانفيني كون ان طون فير بليس لانفيني بطبيعة الحال، ومنه وحسب المصداق الرابع. شي المصداق الثالث والرابع جاي من المصداق الثاني. ومنه حسب المصداق الرابع فإن لحقاش قواعد تاع المصداق الثاني المصداق الثالث والرابع كنبقاو نطبقو فيه حتى المصداق الثاني. ومنه حسب المصداق الرابع فإن الليميت تاع هادي يعني في ان تاع او تاع ناقص الراسين تاع ان تساوي موان لانفيني، يعني الليميت تاع في ان تساوي موان لانفيني. هكذا قد انتهينا من هاد الفقره هادي. من هاد التمرين ديال الحصه المقبله غنحاول نزيد لكم جوج تمارين على المصداق الثالث والرابع باش تحاولوا ما امكن تفهموهم ان شاء الله.